Bonjour tout le monde. اليوم كانت عندي كوموند تاع ميني تارت سيترون مع لي ميني تارت شوكولا. هاد لا كوموند حبيت نبارطاجيها معكم. انا ديجا خدمت معكم بليزيور فيديو تاع لي تارت شوكولا مع لي تارت سيترون مورينغي. الوغ هنا نخليكم تشوفوا الوصفه. الوغ هنا نبداو في لاباط سكري. عندي 100 غرام تاع سكر كلاص، عندي 100 غرام تاع لا مارغرين تكون درجه حراره الغرفه تكون طريه، وعندي 2 صفار بيض. بيان سور درت لا بانسي سيل، نحط لها لا فاني. وهنا عندي الفارينه، عندي 200 غرام فارينه، وعندي 25 غرام مايزينا. ونزيد على راس مغرفه تاع قهوه لا لوفور شيميك. هكذا ندير. هنا نخدم بيدي مانيوال، تحبوا تخدموا بالباتور تقدروا تخدموا بالباتور. هنا لو ميلونج تاعي صفار البيض والمارغرين والسكر كلاص، نديرو ان بون كريماج. نحس هذاك السكر كلاص داب. او ميم طون لا مارغرين تاعي رديتها اون بوماده. فوالا. وهنا نحط لها الفارينه ومايزينا ولا لوفور شيميك. بيان سور لازم نصيروا الفارينه تاعنا. نطمو لاباط، ما نعجنوش، نطموها بركه. فوالا. هنايا ما نزيدوش الفارينه. شوفوا كيفاش نطم لاباط ديالي، نحطها فوق لو بلون دو طرافاي، تجيني سهله. هنا كي ديروا لي طارت سيترون تاعكم تقدروا ميم ديروا شويه زيت دو سيترون في لاباط. هنا اون فريز لاباط. شوفوا طم لي فاسيلمون. نخدم بهاد لابارتي تاع اليد. يبدا طم لاباط. فوالا. ولاباط طمت معايا. شوفوا لاباط تجي طريه وتجي هايله هاد لاباط. هنا نبدا نحل لي فون دو طارت. انا ما نخليهاش لاباط تاعي تريح، نخدمها تمتم. انا حنديرهم بهاد ليمون، كانت الطلبيه بهاد ليمون اللي يجوا مبرجين. الوغ نجيب شويه فارينه. ما تخافوش كي ديروا الفارينه ما تجيكمش لاباط يابسه، خاطرش لا كونتيتي تاع لو غرام مليحه. ونحل لاباط ديالي، ما نحلوهاش بزاف خشينه وما نحلوهاش بزاف رقيقه. هنا نقطع بلون بورت بياس يجي شويه ديباسي على لي فون دو طارطا. فوالا. ندير دائما فرينه. شوفوا كيفاش نخدمها. انا هذه هي الطريقه تاعي اللي متعمده عليها. هنا في لا بوردور فاصونيوها بيان، عبزوا بيان صبعتيكم، خدموا لا فورم تاعكم مليحه باش لي فون دو طارت ما يحبطولكمش في الفوغ. فوالا.
دائما بسباتيه نهبط. انا الفوق تاعي يعني شعلته على 180 درجه مئويه. شوفوا الطون دو كويسون وحده والفوق تاعها. لازم لي فون دو طارت تاعكم يجوا بيان محمرين. انا غير نشوفهم خداو تحميره في لي كوتي وشويه تحميره هنايا، نعرف بلي من تحت تحمروا. الو واش ندير؟ نحبط البلاطو تاعي لتحت ونطفي لتحت ونشعل من الفوق، يزيدوا ياخذوا تحميره هنا في الوسط. فوالا. الوغ نكملهم كامل هكذا ونطيبهم على 180 درجه مئويه. فوالا خدموا مليح لي فون دو طارت، بيان سور تقبوهم. هنا شوفوا لي فون دو طارت في الفوق كي تدخلوهم يتنفخوا شويه. فوالا هذه هي لا فون اللي حنخدمهم. دوك نكملهم كامل هكذا. لا كونتيتي اللي خدمتها معكم اليوم خرجت لي 24 حبه. فوالا شوفوا هنايا خداو تحميره. دوك انا واش ندير؟ نحبط البلاطو تاعي لتحت ونزيد نخليها تحمر شويه في الوسط. الوغ هنا باش نوجدوا لا كريم وسيترون. شوفوا هاد لا كريم وسيترون اللي نديرها دائما معكم، نحط لكم لو لين صندوق الوصف كي تحبوا تخدموا لا كونتيتي تاعكم كبيره. الوغ هنا في لي زانغريديون واش عندي زوج حبات بيض. البيض تاعكم لازم يكون شويه كبيره. هنا عندي زيت دو سيترون، ما تكثرش بزاف الزيت دو سيترون، ديروا شويه. وهنا عندي سكر، عندي 100 غرام تاع سكر. وهنا في الكاسرونه عندي 80 غرام تاع جو سيترون ولا 80 مليلتر تاع جو سيترون. وعندي 50 غرام تاع لا مارغرين. شوفوا لا مارغرين اللي نستعملها في لي غاتو تاوعي، في لي غاتو في لي كريم نستعمل توجور هذه. كي نقول لكم لا مارغرين اعرفوا بلي هذه راني نستعملها. نحكم الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار تكون متوسطه. جوست هنا لو جو سيترون تاعي يسخن. هنا زوج حبات بيض تاوعي نخلطهم شويه ونحط 100 غرام تاع سكر. نخدموا مانيوال. ما لازمش يرفد الغليه، نحطو اونفيلي ونحركوه باش البيض تاعنا ما يطيبش. ونعاود نرد كلش في الكاسرونه. ونرد الكاسرونه تاعي فوق النار ونقعد نحرك على النار تكون متوسطه. ما تحبسوش، تقعدوا تحركوا بلا ما تحبسوا حتى تحسوا لا كريم تاعكم والسيترون تقالت شويه. هاد لا كريم والسيترون بزاف بنينه، اشاك فوا نقولها لكم. ديروا على النار تكون متوسطه، ما تكونش بزاف قويه باش ما تحرق لكمش من تحت. هنا نحسها بدات تقال، نستعملها ماغيز باش تشوفوا معايا. شوفوا ندير لها شويه تحصلوا على هاد لا كريم والسيترون ونديري لا كريم انغلاز. فوالا هذه هي لا تيكستور تاعها. ونطفي عليها بيان سور. هنا لازم نصفيها قبل ما تبرد لي، لازم نصفيها. باش تجينا نت. فوالا ونتحصلوا على هاد لا كريم والسيترون. نديرها ديريكتومون في لابوش ادويه. فوالا ونخليها تبرد، ما ديروهاش فريجيدار، نخليها طومبيراتور امبيونط. لا كريم والسيترون تاعي نخليها تبرد في لابوش ادويه. طابوا لي فون دو طارت تاعي قلت نوريه لكم. شوفوا هنا راهم سخونين، ما لازمش تمسوهم، خليهم حتى يبردوا باش تقدروا ديموليوهم. الوغ شوفوا لازم يجوا بيان محمرين، ما تخلوهمش يتحرقوا، يجوا محمرين باش يجوكم بنان، يجي فيهم لو كروكون. بيان سور كي تاكلوهم لو بروميير جور يكون فيهم لو كروكون، بصح كي يباتوا لو لوندومان يولوا طريين شويه. هاد لا روسيت اللي عطيتها لكم تاع لا بات سكري بزاف بنينه. الوغ شوفوا هنايا دوك نخليهم حتى يبردوا ونجوزو نديروا لا غاناش او شوكولا.
الوغ هنايا لا غاناش وشوكولا، الوغ نستعمل هادوما يجيو بزاف بنينه، امباسادور بزاف بنينه. انا نقولها لكم انا دائما نخدم بالامباسادور. الوغ هنا عندي 75 غرام شوكولا اولي، وعندنا 75 غرام شوكولا نوار. لو تو هنا كامل عندي 150 غرام. عندي 20 غرام تاع لا مارغارين، وعندي هنا لا كريم فريش ليكيده تاع لي بوتاي، هنا عندي 150 غرام. نحطها فوق النار، لازم ترفد معايا شويه الغليه. لو شوكولا تاعي ديروها في الميكرووند ولا في لو با ماري، لازم ندوبوها شويه. الوغ هنايا رفدت معايا الغليه، هنا نحط 20 غرام تاع لا مارغارين، نحطهم مع لا كريم فريش وتدوب في هذيك السخانه. و ميم طون هنا لا كريم فريش تاعي نحطها على زوج خطرات ونحرك. فوالا نتحصلوا على كاناش شوكولا تجي بزاف بنينه. هاد لا كاناش فوالا لا كاناش شوكولا تاعنا راهي واجده. دوك هكذا ديريكتومون اون سي جامي ولا شفتوا الشوكولا تاعكم مازال ما دابتش، تقدروا تعاودوا تردوها او باماري كيما راهي هكذا، ديروها في لو باماريه ديريكتومون. نحطها في لابوش هادوي وهي هكذا سخونه. فوالا الوغ لي دو كريم تاوعي لا غاناش وشوكولا ولا كريم وسيترون نخليهم حتى يبردوا، و ميم طون لي فون دو طارت تاوعي يبردوا مليح باش نقدروا نفاصونيو لي طارت تاعنا. ما ديروش برك فريجيدير، خلوهم طومبيراتور امبيونط سينو يجبدوا لكم. الوغ شوفوا كي ديموليوهم روحوا غير بالعقل، شوفوا خلوهم بيان يتحمروا. لا بات سكري كي تحمر مليح تجي بنينه. فوالا روحوا غير بالعقل نحوهم. هنا لي كريم تاعي مازالهم ليكيد بصح بردوا، علاش قلت لكم ما ديروش فريجيدير باش يجيكم ساهل كي تعملوا لي فون دو طارت يجيكم متحوفين. بسم الله. فوالا بسم الله. الوغ دوك هكذا نوجدوا معكم لا مورينغ ايطاليانا. هنا نعطيكم اون باز 3 بياض بيض، كي تحبوا توزنوهم ديروا 90 غرام. عندي الماء وعندي السكر، نوجدوا ان سيرو كوي ا 117 117 درجه. السكر عندي 200 غرام والماء عندي 80 مليلتر ولا 80 غرام. هذه هي لا باز كي ديروا لا مورينغ ايطاليان. الوغ انا الكاسونه تاعي نحطها فوق النار، كي نشوف لو سيرو تاعي قريب يلحق 117 درجه نبدا نطلع 3 بياض بيض تاعي اللي قلت لكم 90 غرام، نبدا نطلع فيه اوناجا. كي يوجد لي لو سيرو كوي ا 117 نحطو اون فيلي هو سخون. هنا اللي عندها ترمومتر تعرف كيفاش يلحق لو سيرو تاعها 117 درجه. اللي ما عندهاش في صندوق الوصف نحط لها لو ليان لا فيديو اللي خدمت فيها لا كريم وبور، خدمتها بلو سيرو 117 درجه. شوفوا الطريقه كيفاش تتحصلوا على هذيك لابول اللي تجي طريه، تعرفوا بلي لو سيرو تاعكم لحق 117 درجه. الوغ نحط الكاسونه تاعي فوق النار.
شوفوا نتحصل على هذيك لابول اللي تجي طريه. الوغ هنايا نحط لو سيرو ديالي، هو هكذا سخون. شوفوا نتحصلوا هنا كي تشوفوا في الفوي تاعكم دار لو باك، تعرفوا باللي لا موريك تاعكم نجحت. الوغ نديرها في لابوش ادوي. لي طارت تاعكم ديروهم فريجيدير. لو طون يديروا لا مورينغ ايطاليان يتوجدوها، ما لازمش توجدوا لا مورينغ ايطاليان وتخلوها تقعد سينو تحبط لكم. الوغ تمتم غير نفاصوني لا مورينغ ايطاليان، نحرقها بشانيمو.